بمناسبة الأعياد ورأس السنة الميلادية المجيدة، أحب أن أهنئ جميع الأحبة والأصدقاء وجميع الأقارب بهذه المناسبة السعيدة، وأتمنى أن تكون سنة 2019 سنة خير وبركة للجميع، والرب يبارككم جميعا. أحب أهديكم هذا الشعر وهو بعنوان هل تعرفون من أنا؟ الشعر بعنوان هل تعرفون من أنا؟ أنا الذي ولدت في مغارة وضيعة، وعشت حياة بسيطة وفقيرة، هربا من قوانين هيرودس الخطيرة. لكنهما لم يجدا مكانا لهما في بيت لحم سوى حظيرة وضيعة. وأنا من أغير كل من يتبعني تغييرا، وملكوتي تنتشر انتشار الخميرة، فحياتكم هنا قصيرة ودنياكم هنا صغيرة، ولكن مملكة أبي في السماء وكبيرة. فهل عرفتم من أنا؟ لكن مملكة أبي في السماء كبيرة، فهل عرفتم من أنا؟ أنا من مشيت في أخطر مسيرة، أنا جئت إليكم، وأنا من تعذب على الأرض وتحملت خطاياكم. أنا أحبكم، أنا لا أكرهكم، بل أكره خطاياكم وأكره خفاياكم وأكره زلاتكم. أنا من مشيت في أخطر مسيرة، أنا جئت إليكم، وأنا من تعذب على الأرض وتحملت خطاياكم. أنا أحبكم، أنا لا أكرهكم، بل أكره خطاياكم وأكره خفاياكم وأكره زلاتكم. أنا ابن إلهكم، بل أنا هو إلهكم. أنا دستور لحياتكم، أنا من أساسكم إلى رأسكم. فكانوا أول من نشر الإنجيل، أي الأخبار السارة عن الأم العذراء وعن مولد المخلص. بل أنا هو الطريق والحق والحياة. أنا من طعنوني بخاصرتي لأجلكم، أنا من أهانوني وبصقوا في وجهي، لأني جئت لأخلصكم، وعلى الصليب تحملت خطاياكم. أنا من يتحمل مهما كانت خطاياكم أسامحكم. تعالوا الآن إلى رحمتي وأنا أرفعكم. أنا من يتحمل أفعالكم وقبحكم، كذبكم واحتيالكم، احتيالكم على قوانينكم، احتيالكم على حكوماتكم، احتيالكم على القوانين الأرضية، ولكن أرى كل شيء في العدسة السماوية. فهل عرفتم من أنا؟ رسالة يسوع. من كان له أذنان سامعتان فليسمع. كل ما تعملوه للآخرين تعملونه لي، كل ما تخطئون أنا هو الذي يتألم. لقد جئت إلى العالم لأضع الحب مكان الضغينة. أعطيتكم حرية الاختيار لتحبونني كما أحببتكم. أنا من أهانوني لأجلكم، وأنتم تهينوني بخطاياكم. أنا الذي ولدت ومت لأجلكم، لكي تعيشون أنتم من أجلي. أنا الذي أحب أن أعيش فيكم، ولكن أنتم تحبون أن تعيشون في العالم. أنا الذي أريد
أنا الذي أريدكم أن تتبعوني وبثمركم أنتم تمجدوني. فهل عرفتم من أنا؟ أنا هو للمحبة ينبوع، أنا الذي طعت أبي بخشوع، أنا الذي أخذوني من أبويا، وأنا الذي قلت لكم تعالوا إلي يا جميع المتعبين وثقيلي الأحمال، وأنا أريحكم وأحضنكم بين يدي. أنا من أقول لكم الحق الحق وأنتم تعرفون الحق، والحق يحرركم. أنا مخلصكم، أنا شفيعكم، أنا من سفكت دمي لأجلكم، أنا من سفكت دمي لأجلكم. أنا الأصل، أنا النهر، أنا المنبع. أنا الأصل، أنا النهر، أنا المنبع. ولكن القسم تلجأ إلى السواقي. فيقوا فيقوا وصححوا عمركم اللي باقي. من ينكرني أمام الناس سوف أنكره أمام أبي يا ناس. أنا انولدت لديفيد وكاظم وعباس، أنا جئت لحما وآزاد ونبراس. أنتم جسد الكنيسة وأنا الراس. فهل عرفتم من أنا؟ أنا هو من فداكم، ذلك هو أنا، بل معنى اسمي الله يخلص. أنا الذي على الصليب فداكم، وفي اليوم الثالث قمت وأصبحت إلهكم. أنا من سطرت على الصليب أروع ملحمة محبة من أجلكم. أنا من سطرت أروع ملحمة من أجلكم. فمن أنا؟ فمن أنا؟ آمين. ولإلهنا كل المجد. آمين.